أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذون هزوا لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذون هزوا. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذون هزوا. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك
بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذون هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا صدق الله العظيم جزاك الله خير.